ستتقدم أمامكم هذه البرعمة حنا هاجر بكلمة عنوناها لقاء الأحبة لحظة للوفاء، فلتتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. لحظة وفاء. سيدي بن ناعوم، أستسمحك عذرا أني حد اللحظة لا أقوى أن أربط حروف اسمك. حد اللحظة سيدي لا أريد أن أكبر أمامك، أحاول أن أكتب عنك أو أن أكتب لك، فأقف بين طرفي المعادلة حائرا يتعثر الياع. تعود أناملي زمن الطفولة وترفض الانسجام. أحاول ودائما أحاول أن أعجن الكلمات رغيفا أتناولها معك. أحاول ودائما أحاول أن أعصر الحروف قدح حليب أشربه معك. أحاول ودائما أحاول أن أرشح الجمل إناء ماء أتوضأ منه معك ونصلي ركعتين. أنت الإمام سيدي وأنا المأموم. دائما كنت أحاول سيدي ودائما كنت أفشل، فلا أجد الكلمة ولا الحرف ولا الجملة، فأترجم الإحساس دمعة أدعوها تتدحرج على خدي، أدعوها لتدحرج على خدي لأرسم الماضي حين غادرت مسقط رأسك الجلفة في ريعان شبابك، وحللت بضيعتنا تحمل قربة ماء زمن القحر. كنا عطشا، حملت معك شمعة وعود ثقاب فأنرت الضيعة. كانت ضيعتنا سيدي عامر مجموعة بيوتات ترابية لا تملك أو لا تكسب من الحياة سوى أرض وسقف وبئر ماء. يستقبل الأهالي صباحا وقطعان الأغنام والدلاء مساء. لا أخالك سيدي نسيت، لا أخالك سيدي نسيت حاسبيت بالشات، ولا أخالك سيدي نسيت مسجد القرية والإمام سي محمد بن سنوسي وقهوتي عميرة بن حطاب بن جغلات عفوا وكناء البحمان وطاحون الثنال المختار بن أحمد. ولا أراك أستاذي الفاضل نسيت، لا أراك أستاذي الفاضل نسيت شيخ القرآن علي بن الونوغ ودمعه عند الصلاة، ولا العيساوي وعلي الكنباطي ضامنين النقل من وإلى سيدي عامر، وشاحنة الحاج بختي بن العزري ناقلة وسائل الحياة إلى القرية. ولا أخالك سيدي نسيت، ولا أخالك سيدي نسيت نكهة يوم السوق وحافلتي بازع بن الحطابي والطيب الإسلامي ناقل البسمة إلى الصغار. ولا أظنك قد تنسى الممرض عبد الرحمن المشرف العام على صحة السكان. تلك كانت الأضواء المميزة لقريتنا، أو تلك كانت الألوان المميزة لقريتنا، وسكان عرفوا أن آدم أخطأ وتاب والشيطان عصى ولم يتب. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. حللت بضيعتنا، سقيتنا، كنا الصغار وكنت كبير، وكم مرة ربت بيدك على رأسي، أو ربت بيدك الحانية على رأسي لتمدني بطاقة وأركب الزورة وأسارع البحر وأرحل الموجة وأرحل باحثا عن عين تاهت على أديم البحر. ولا من ركض السفر على متن زورة خشبية أو من لم تعايش قص البحر وصعوبة البحر. هكذا كنت سيدي تمدنا من دقات قلبك بعضها لنمارس الحياة، وكنت تزودنا بثريات دم حمراء خالية من دمك ونعيش العمر أحياء. كنت وحدك سيدي تحمل الطبشور سيفا قاطعا، كنت وحدك سيدي تحمل الطبشور سيفا قاطعا لتذود عنا. كنت وحدك تجمع حبيبات العاقم على جبينك لنشرب وندفع وندافع عن قريتنا ونقتل الغول الذي طالما كان بطلا لأحجية جدد. كنت وحدك تغرس على بساط قلوبنا الطرية
العلم نور والجهل ظلام. كم كنت وحدك، كم كنت وحدك. أستاذي، هل كنت معنا أم كنا معك؟ ارتجالنا كان كيان واحد يرفض الظلام ويبحث عن نور وماء وحبيبات تمر نقية. كنت الواحة. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كنت الشموخ والشملوح. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. سيدي الفاضل بالمعروف، افترشت الجمر شوقا باحثا عنك. كانت الرحلة قاسية، صارعت الأمل واليأس. هل ألقاك؟ هل مرة أخرى أراك؟ هل يكتب لي أن أجمع شتات صورة لتقتها الأيام؟ اختزلت المسافات أملا، اختزلت المسافات أملا ونسجت بمخيلتي. هل ممكن حلمك؟ لا أعرف، لا أعرف كيف ولا أين ولا متى. كنت الجرح والجريح، كنت طائر مهيب الجناح يبحث عن عشه لعله يلقى البلسم. صارعت النزيف الحاد والألم لا يطاق. حاولت وحاولت وأخيرا وصلت إليك، وأخيرا وصلت إليك. جمعت كل مفردات القاموس لأحدثك نفسي. تاهت الكلمات ونابت عنها عبرات فرح. عانقت خدك وأنا أقبلك، فألف حمد لك يا الله. سيدي الكريم، كانت أيام فليتني، سيدي الكريم كانت أيام فليتني أهشم ليت أبي الماضي وأعود إلى الواحة الغناء لحظة فقط يا سيدي، وأجوب شوارع الذاكرة وأرسم على كل جدار لوحة لك، وأكتب كلمة لك، وأنحت قصيدة لك. ليت تحاصرني سيدي، فلا زلت صغيرا أحاول أن أمر عبر دورتك الدموية. هل تسمع؟ أقضي القيلولة على جدار كبدك وأنام الليل متوسدا البطين. خذوا دنياكم يا سادة ودعوني أنام. كم أحبك معلمي، فكم أحبك يا معلمي. سيدي أو أستاذي الفاضل بالنعوم، لقد أوصلت الزورق إلى شاطئ الأمان. تهنيئا لك يا سيدي.